السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة حنان. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم طاجين بالملج ديال بيبي بالبطاطا والزيتون اللي كيجي رائع ومعلك وكيجي لذيذ، كيوجد بسرعة. خليكم معايا تشوفوا المقادير. نبداو على بركة الله. اول حاجة اللي غنبدا بها، هنا خديت الطاجين، خديت عندي هنا نص كيلو ديال الملج ديال بيبي، غسلته مزيان، نقيته وغسلته مزيان، حيدت منه ديك الجلدة اللي كيكون فيه صافي، وغسلته بالحامض والملح صافي، وسقطاتو صافي، ضفتو هنا كما كتشوفوا هنا في الطاجين صافي. هنا غادا ناخذ عندي الزيت نباتيه، غنضيف هنا الزيت، عندي قزبر ومعدنوس الثومه صافي، نضيفو حتى هما. في التوابل عندي الملح على حسب الذوق، عندي الملح على حسب الذوق، عندي سكنجبير، نص معلقه الابزار، تحميره غير باش كيعطينا داك اللون، خرقوم البلدي او الكركم، عندي دويمه الزعفران صافي. غنضيف التوابل صافي، غنضيف هنا دويمه ديال الزعفران، صافي. انا غادي نضيف البصله، هنا غناخذ غير نص كاس ديال الماء باش نشرب من هنايا الملج تاع بيبي، نشربلو مزيان صافي. وغادي نضيفو على النار صافي، يتقلاو ليا، يتقلى ليا مزيان صافي. وانا غادي على ما نوجد انا على ما نوجد البطاطا، نقي البطاطا ونوجدها، نضيف الطاجين على النار يتقلاو ليا هاد الحمات هادو الملج تاع بيبي صافي. نخليهم يتقلاو مزيان، يتشربوا العطور ديالهم مزيان، وانتم معنا ان شاء الله صافي. هنا شرملتو مزيان صافي صافي. انا غنضيفو على النار صافي. هنا غادي ناخذ 3 ديال البطاطا، الطاجين ديالي هنا راه كيتقلى صافي. بما نوجد البطاطا، هنا عندي 3 ديال البطاطا، تاخذوا الكمية اللي بغيتو، انا خديت هنا 3 صافي. غادي نقشرهم صافي، ناخذ نقشرهم، نضيف البطاطا والزيتون، راه كيجي رائع طاجين وكيجي لذيذ معلك، متشبعوش منه وبسرعة كيوجد صافي. نقشر هاد البطاطات هادو وانتم معنا ان شاء الله. صافي هنا كما شفتوا هنا راني قشرت البطاطات اللي عندي هنا كما شفتوا صافي. هنا نقطعهم، نقطعهم على هذا الشكل هكا صافي. ندوزو الطاجين ديالنا، شوفوا واش دار، خليته كيتقلى قطع البطاطا هكا مرابعه الطاجين هذا كما قلت لكم راه كيجي زوين. صافي هنا البطاطا ديالي كما شفتوا هنا قطعتهم على هذا الشكل هكا صافي. هنا غنعاود نشللها نغسلها صافي. دابا هنا غندورو الطاجين ديالنا وانتم معنا ان شاء الله صافي. هنا الطاجين ديالي كما كتشوفوا هنا راه تقلى لي، كيتقلى لي الطاجين ديالي صافي صافي. نقلبوا هاد الحمات هكا نخليه تتقلى. صافي هنا بعد ما تقلى ليا اللحم ديال الملج ديال بيبي كما كتشوفوا صافي، غنضيف واحد الكاس صغير ديال الماء. الا كان الطاجين سخون ما تضيفوش الماء بارد، انا عندي هنا الماء سخون ماشي الماء بارد صافي. كنضيفوه هكايا باش ما ينشفش ليا الطاجين، حيت الا ضفتو الماء بارد الطاجين ديالكم غادي يتفرقع. كان طاجين سخون ما نضيفوش الماء بارد. صافي هنا غادا ناخذ البطاطا وغنستف البطاطا ديالي هكا. نستفها على هذا الشكل. صافي هنا استفت البطاطا كما شفتوا. صافي هنا غنضيف عندي هنا الزيتون، واحد الطريف ديال الحامض. صافي غنضيف الزيتون، صافي لا حسينا بالطاجين ديالنا شرب نشف لينا شوية، نزيدو واحد شوية ديال الماء يكون سخون، شوية ديال الماء. صافي ونخليو عليه النار تكون نهيله. صافي نخليه يطيب على خاطرو، يطيب على خاطرو نتوما معنا ان شاء الله. صافي هنا غنسد عليه الطاجين ونخليه يطيب على خاطرو، النار تكون نهيله وانتم معنا. صافي كيبدا يغلى لينا الطاجين كنطلع ديك المريقه هكا. صافي كنضيفوها هكا فوق البطاطا هكا باش البطاطا حتى هي طيب لنا بنينه زوينة. نهزو المريقه من هكا بحال هكا ديك البليله. صافي نضيفوها هكا. باش حتى ديك البطيطه هادي البطيطه كطيب لينا زوينة وبنينه. كنلوحو على ديك المريقه هكا كما كتشوفوا. صافي نسدو عليه ونخليوه وانتم معنا. هنا البنات غنطلعوا على الطاجين ديالنا. صافي هنا الطاجين ديالنا كي كتشوفوا هنا صافي الطاجين ديالي طاب. صافي هنا غنطفي عليه البوطه. صافي هنا الطاجين ديالي هنا راه طاب. صافي كما كتشوفوا طاب على نار نهيله. صافي هنا غنطفي عليه البوطه وانتم معنا ان شاء الله نحضروه للتقديم. الطاجين ديالنا البنات كي كيجي رائع ومعلك، حتى قياسو في المرقه جا هو هذاك، ما بغيتش نشفو اكثر من هكا حيت الطاجين اصلا كيشرب، جا قياسو هو هذاك. حتى المريقه ديالته جات هي هذه كما كتشوفوا. هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم، كي كيجي رائع، كيجي هائل، خفيفة، اكله خفيفة ظريفة ودغيا كتوجد بسرعة، ما كياخذش لنا الوقت بزاف. ساعة ديال المكانة الطاجين ديالنا كيكون واجد، اصلا دغيا كطيب. الملج ديال بيبي تا هو كذلك كيطيب دغيا، ما خدش لنا الوقت كثير. ايوا بالصحة والراس، بالصحة والراحة. هذا هو الطاجين ديالنا ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساونيش من لايكات، بارطاجيو مع احبابكم باش يوصلكم كل جديد، وخليو لي التعاليق. السلام عليكم، خليت لكم الراحة.